الرستن 14/8/2012. هذا البيت قصف في هذه الليلة 4 قذائف. الله أكبر، الله أكبر، دمر البيت. الله أكبر. الله أكبر. عمو هذا بيتكم؟ ايه هذا بيتنا. ايمتى انقصف هذا البيت؟ امبارح بالليل على الفطور، انا كنت صايم ما خلوني افطر. طيب ان شاء الله ما حدا يتأذى. بس ابوي وامي تصاوبوا. الله اكبر. انا وين بدي انام؟ هدولنا دارنا، وين بدي انام انا؟ طلع. هو شلون هدته عصابات الاسد، ما ضل منه شيء. انمحى.